تفيكا أنا قالت نيسا أي تعال داك هاي لبي أغلركم ليلي أنا اللي قاعدة أسلم أنا اللي تقول صح أنا زي بالنجرني يخزارو تايني زحوي كم زي عقد إماتنا قلدت مثل لامبر مرد دعياوي بسرو بحصير بمن ما خزي تردادا كحزت شان يالس حنت قالوني فلتن حزس بمنتاي تردادا بمنتاي ترداديكم كم تتنسكا ችግር ይውልን بعد فقريت دغ كدلا هداك موسي أنس حسو أنيسا مالت نساكو أنا تشاينيا ولا أقول تشاينا ولا أقول مالتي هذا خان كداغي أنتنيو لما عند نغركم أوي مسترني أي كم نغر غلدي خونكن حزانيو يا مس فاميلون بيتسب كما خور نزل لي محل هذا بيت نغرات له انسخمون كما حواتي متن كاو خا نسخم كاوي بزح نغر بليتكم يوم يوم بزح ساعات كل نغر خا قال حوليتكم يوم بزح نغر كاويس حد ستيب دم تولصو بوزح ستيبون تولصن يخم بالمدي من هيوتي اكسبيرينس منامن حزو ريد نسخم عبيت ساعتهم هماي قول عولعت له ساعات يهوننا كاوهم حدا نغرات خسر سيد الله يلو هاي نلبي كيريس بحثار الله هذا نلبي اللي لحفتي وايزو يتداناغي صيمتينا نعو كاميرا ولا زاروني مزنفسلن دنگات غيروا كل ነገር ايت خنجا هاي خنجا مريرو انا يلبي اش تايدي مسلك عليك حوي ያው ሰው ኮይኑ ከጥፍ ምትፋዘለ ነገሪ ግን انا تايزس حالدك ታደራኩም እንኳዝኮ ፋሚሊ አውዝ ነገር ዝውን ሓደ ናይ ዓለኹም መስጠት ክትው ይደለየ ማህንያቱን ስኹሙን ብጣዕሚ ዝፈተውኩም ቤተሰብኩም ኩሉ ሻዕ ጎነና ይኹምና ብዛዕና ጽቦ ነገር ተጠፊና እኳ ናደውልኩም ተጥዮና ሰዋትይኹምና ከም ዝገብር ኣብ ዙርያና ዘሎ ሰዓት ከስኹሙ ዘይገብሩ ሓሳባት ለው ጠፊ ኸይሉ ቼክ ዘይገብር ከብዙሕ ሰብለና ያው ዛዕዊ ነገር ስለ ዝኾነ ተማኸርኒ ይደሊ ኣነውን እና ኣብ ኮሜንት መሰለኩም ጻሕፉ ሓሳብ አስተያየትኩም ሃውኒ ምክንያቱ ብዙሕ ሰዓት ኣነ ኣብ ጭንቀት እኔኹ ብዙሕ ውጥረት እኔኹና ያው ዘጨናም ነገር ክዛረበኩም እየ ንእሽቲ ተዓገሱኒ እሺ ተዛረስክ ዝሓል ሕዚ ታዲ ኮይኑ መስልካ ያው ሰው ኮይኑ ዘይጥፍ የለን ግን ኣነ ኣጥፊ ኢለ ሓስብ تايزت في خدامه تايغورت لنا لا اينا يداغمني ايش حز تادي مسيلك كحال نيش اللي تعقس ايش عقسك هيدي تفيكا انا قالت نيسا اي تعال داك هاي لبي اغلركم ليلي انا اللي قاعده اسلم انا اللي تقول صح انا زي بالنجرني يخزارو تايني اكيد انا تاي اي قلدنا مو قال سمطنا ساوس بعد هيدات النجر بحو كان كله خفلت لنا خو مسانون موسان كتحجزني هو تطنس كل غدا كلنا فليتنا الكاينا بعد حاول تنيس ستايل لنا تاي غورت لنا لا خوينا كل نجر ترديكا تاي غورت لنا تطنس كل خصوي خنا نيرنا اي تنهم ما حق خايفه دي خداك تاي او لله حفتي تاديو متنا استراح زي هنا سي مولادون يخونن بقى تازتنا سكوا غالسي نحنا بقى نحنا زرزلوا هونت نحنا زر مالك نحنا زر چايناوي تيتنيسا واي ابنجيت اتهدخت الله اني لبي قالهم مسلي خلي برغص حكوم يوم كلهم زي تصبحوا مو نغري انا وند حار مسفلت كدنجي زي تصبحوا نغر كوين علي ترخل كم تشاينا صرغا ده خاطر سخاسي هنص ادي خاطر انجينير ديخا بي حديقه تشاينا تنسكا بقى من هذا تغاطم تراخينا بمنتاي كتراغديو متصوصر بي قنقا تنسكا خميل كتراغديو شعوب برغص انا بدنبي استاوسن አጋጣሚ ሳርክተና ተዝናናው خلوه ይረከያ በይ ተዛሪካ ከመ ታይልካ አስታውሶ እንታይ ከም ዘልኩ አይፈልጥን ግን በቃ ታይልካ ያ ሞሲ ናጥን ሽፈትኩም ብምን ታይ ፎቲካ ታይ ተሄድኩም ፎቲካ ቻይናስ በይ حلفካ ፎቲካ انا غيح مخانه فتيا صدافته فاسكايمو بምን ታይ ተራራዲኩም ባ ጾልካ ኮይ ሕዝሞ ጨኒቁን ነይኩም ንዕና ይሲ በይልካ ያብስር በሐጽ ወይ ዘብለናል
በእንታይ ቋንቋ እስኪ ንገረን እንታ አጋጣሚ ያው በእንታይ hamsterዳላና በደንብ ይስታውስን ግን አነ ሓደሓደሻ ንሽቴ መስተጣዕም ተቢላ እንግሊሽ በደንብ ይዛል እንግሊሽ ዳ ቻይና ያኮ መዛላ እንግሊሽ ሰማያ ንሽውን ተዛረው ያ ህዝበቃ አጋጣሚ መስተጣዕምኮ ኃይል ሆይነን መስለኒ ፓወር ኮይን ቋንቋ ሆይነ ካትበስተ ቻይንኛ ሆይነ ካትሰተኻዮ ናብ ቋንቋ ተቀይሩ ባዕሉ ከይዱ ንጥነስ ንውለድ ይድዋ ህዝስታይኸም ሆይን ከመ ተድለኸዳጊ ሞሲ አንስ ሕሰቦ ጠኒሳ ማለት ንሳኮ አነ ቻይንኛ ወልዓ ኮል ቻይና ወልዓ ኮል ማለት ገበዳና ቻይና ከተካራ መጀመርታ ኢዝ ህሰዳጊ ግን ካኮነሲ ኮይኑ እዩ ኮይኑ ኸውን ደሞ ዘይደለኩ ተኮይኑማ ወላድካ እያ ዳግኹም ይባል ግዳግን ጸጋይ ግባልከልድንዳ حق إذا قلت أخوي نستعي تايجني أكمل هذي. تعمي جنوني. حدا أنا بياس نحاول شازر زلوات تخوني يزدل. مخنياتو أنا بمتى قانك آخر لا حزي. طول عزول بتخ بمتى آخر لا. بإنجليزية. بدن بيتخل النسا. نسا بدن بيتخل. ما ويك خيتكا. إنجليزية تدخل؟ أوه. عشان هاوي كيتكا. حزب تشيني أنا واقعت في النسا. نسوت لما مد منامن. تخيلي خانا تشينا مسايت لنا لا. حزا أنا تشيني قانك خلمت. أيدلهون أي خيلنون حزا خمي لما عز كركون. أنا داق محاي حق زرا ومن غير الناس اللي مثلني يسحب لي لا مسلم. أي كده. السوق ده فاي. رنا داقي. نقرأنا نيلبيا. واي خاطر مسكت دم. تعبت الله. هاي بس خاطر ما. أي رخيوة أنا كو قري مني. الله فارق. هلا ولا تلا. أنا خاطر مسكت له أم خيرة. لا. نلاقي. أتريله. هاي تقدر دار حاجة تأخذ لها مداقي. حز تايحشنا أنا. ما كا ولده خستنا نحجزكم هنا. سؤال يتصمق. خلينا. هاي تجني عقبة حز كويس يتردد. حز كاتشينا مسايخات خليات لنا. كاو نوزخت ملسي تخلن. من كونترات كفرار مكاني حدر لهني. تاي مالك ملسي تخلن. بكا كونترات يخفر ميني حدر. بسرو 500 متر عدها. كومون اللويات اللو تدم. لمن تيراهم لا افتعدم انا زي فلت دحاري او جوجل سيرش غير جلس لك تفرارم حدر تفرارم مو هو زخنا حقه الاسكا انت بالك شمع بسرعه اي تحزل لي ان شاء الله نوعي بيبي وهاني قال لا بيت هاني قال لا شمع يقول كيف فلتني راح انت مشيتي حديرني قبل انا ما اوكي بزر دحر تراخيكم يتفلت قدمي تراخيكم يتفلتوا هو كاش انت مالتينا تراخينا شما ما نغيرهني بيت من ندعي كن انا مني خوي لي تصوع مني خوي ماني تحزن مني خوي ارداكم كون ነገር ያጠፊ ካለ ግደፍ انا ነገር ናይ ልቤ ዘዋግዕ ካለ ኸሪ በቃ انا ዝኾነ ነገር حግዙን ተኽልኩም انا ከም ሓውኩም እያ በቃ حግዙኒ በቃ انا ካዓዲ ኮጽ ይደልን ቻይና ኻነይ መኻድ ዓለም كأنه بقى خمناتهم بحالي لميتك مسناتي بحالي تنبر تفرر معليات لنا وعلى تفري ما مالتخا أنا عديك مدلس يخلو كاو بقى بزح كبرت حقتاتهم كله يخليو تصحف بشيني يعني مبون ترديك أعوذ نكون ذي سلام حزين نسندي موت حقزن نسندي موت حقزن مزيانا بيان سأمونو ليمو أنا مسعدي وزي وليدا زميدا كرستناي نيودي خالي ترديكم حزي حجزني عليك إنجليزية عندك؟ مخاخر عندي أبا؟ تعين تكون كخمخاخر تشينية أنا زي تكون تشينية ده خاي إنجليزية تخلي ده أتخلني خلي كان يركزوا هنا بزي يخلي النيرالي السبت تخلي أبدا بإنجليزية جوزي هنا تإنجليش قلت رادة تشينية قلت تعميات واحد ويخلي بعدين قل يشتي الرداد أيوة دحين وهذه يشتي ما نوني الرداد أنا رجل مو تيدا ندرك أخذ حله يقول له فني نندي أنا بكراتي أتقول له دافر كراتي يوم جوزيا وقدني كوا فيديونا ريت النيرة لا ده كراتي قال له ولا أي فرق أنا مفرق كراتي إني بحلك يوم ببترم بقلم كويت كراتي هنزيك ما قالت لك أقول سون دي فرح أنا حزت هذه مسيلكم كم زبالي لنداقو توليد كم أولاد كم أيه واي
حزتايشن أنا تخيلكم مزاروا لي أنا عدي تاي لها نزارة أنا تقول أخبري قنا عدي تخيني بمنتاي بإنجليزية يتقال ياندا يبلا بإنجليزية زين لا تاي تقتلي بقى شو ممكن يتفلت أنت بتصور كم زنا عدهم لسلسو سي ويعزخونه ويكعزخونه مفتحنا أو نازخن زمت سجل مسا أختكم كتدلي خات تمدلسنا أو هيك ناوي أو تشينا أو تشينا خوني دلنا أي تدلي مسا أجن شجريل كاندي فوت يعني خمالتي بتكون تخيل تقول عما فري حق زراي فلت يعني بمرأي فلت أسوي لي كده أنت ما عارف يا أخي عندي لا أنا أنس فلت بصر قدمي فلت أنا تم خيركم دكتور نحن تبخرنا تم خيركم قاعد شو أي تبخرنا بقولك حد ما عارف إيش فلت عندي لا شو عملتني رويالي قريبنا يا خير عشان رانا نيرنا شو داقم نجيرك إيش عملتي نانو داقم أنا وقت مو بعدك يا تمتن نيرة تمتن نيرة شو نانا مش واحد أنا حنتر رديكم يا أخو تلي مش واحد سمعني فارق كم يخون أيكون نستمستعمك إذا لا رخي عندي لا سوي لك أنا حاول كده لينا تاقل تنقرا داقم تاقل تنقرا نكالي سمعنا دليل نكالي أي فليتكم يلحن كده شو دندلي كم يخون لأن أيوه دي اللي سمعناه جمرة قمنا قال زار الحكي لا الصوتاي لما استمستعنا أنا حنت معلتي سخ عارف يعني رخي بحدا قال زي خلنا نقركم زار اللون بالله دويلة كهواقع يعني بسرو يجنكني أن تقانكم 让我的世界更加美好。 هلو لا اسمعوا رأيكم زي أتلنا هلا 我喜欢你的善良和幽默。 تكلا نتي دونا خي تمتوا تكلا ماني هواي 大哥，我真的很在乎你， داقي 希望我们的友谊能长长久久。认识你真的很幸运。 أرى ماني هواي أنا يترددني لكن تموي إنجليزية ندلا إنجليزية ندلا يعني تايم هلا 大哥，我无法想象没有你的生活会是怎样。你让我感到非常幸福，我爱你。 أرى ماني هواي داقم يليني قزع قرق 大哥，你是我永远的宝贝，愿我们的爱天长地久。 إنجليزية هوا كان بقى أنا وشاينا يمتن للي تبهال قول عناتا خلنا نراخذك مساعدة لو دني تزارع Can you talk English? أزاتو أيوة إنجليش تفرحيها وين هذا أزات إنجليش بقى إنجليش يتفوتون لكم كوكا أنا وكاسك عزر هتي أتقرأ أنا شو دن لهم يمسين نيرا تايم ودا حزتها يحشنوك أما خرنا أنا هم حكمته أنا كو إلك يا فاري يفلت نيرا إلك جن كم زدكوا سيفلت ببينكم حضاري لك تزاري يا سبدي أنا خو الشارع ما تسكت هستا يحشك تايجر لله اختتم دماغ الدنيا اختتم الك داقمك ألقاهم من يكون حزن وعني كل جا فلت أنا زي زرع على أحزن أي زي زرع لا تكمش حزن كان تاي جزاء لا داقم زر ندني وانت هنا أنا خمسات أفوتن فاري لدنا تشاينا منطقة لهم ودي أمان سجمر كريستنا عاوزي تحلف لي تحلف إنه فلت أنا قريلا كريستنا بيجينج يخون قالوا كان تايمز بال قالوا أديس أبابا بيجينج تلا قطر يا تشاينا خوينسي أو قطر يعدا تقولا أي بال قطر ليه مثلا خميات النيرات فوتونا رأيت النيرة من تتردد إيش كان لما متعدد فوتونا رأيت النيرة أنا استردد نما بإنجليزية إنجليزية زارة دي خلي عادة نوزيم تان أنا نوزيم تان أو حز تشايناس تفلتوهم يهم كليو العبالو وانشعيو العبالو أنا خميل نوز جزاز خمسة إمتان نعيو تولي عنا حزو سيدم سخست اللعوة تناقن يتمتقلنا نبزا نزرو زرقن كريستناهم على بيجينج يخون ليلا عادي سوا غيركم كتقوروا يا أخو ليلا بنتهي التحاريز
أي حكي سيريس حزم على تداقي هيس كان عن جزا تردي كذي ناس كان عمه ويلا ما أنت تمشي كهيس كان أنت ترى دادي خم كنت نيس كهداق حكي زي عند ملسنا تايلك فرع وريد فلتي خا حتى أسخاخ عورا تاي خايل كاياندو تاي مثل كايا هو أنا تاي مثل أسي تايلا تردي كده زرارة ملسنا داق معك كان ما كمن تراينا كفتي هن خمس خونت بوانكو أتزارو نيرا بك أنا خاعبك فرع وريزول كاكو تردين توانكو أسعود تردين صخرة ندعو صغري ملسنا شحدي فاتي أي بس تقدر أنت تلخم منم بك وعشنا ستنا أنا متفلت اليوم بزح ستنا ككلتينا تعمنا وما يستعمل داقم ليلة تزارو يا دهي أنا ده هو حيز هو متأخذ زارو بك حيز كايات مثل شاينيا تخلي بإنجليزية با شاينيا ده بدن إيش ما بدن بيتخلني سمعان دنير حيز أنت ما زي نقبر ترجم بسلك زخانة قال لنا قرنا زي نقبر بسلك ترجم قال من ما يتفلت نفتحي نسأل حنان نفتحي تسأل تزولت ريكارد جرنا لو مي إنترنت نيو أنا ترجم هاي مالتين المن ردا دابو تأجمل الامتحان كم يحش كلام إيش حزي أمبي بك خاصة إيه قالت ولد كتخصصت إنها حزي أي تخصص عديت زي خير كوي خاصة قالت ولد إنها شدوا تايم سودا تخاتي خاتم الليسك السخا بمتى كعقد كاتعمر زرو زراجن ليلي كل نجار سرار حلا مسح ها إذن يعني مساعدة جمارك تحتحش ساي كم يحش لكم أوه نسأل لما تأجمل لنا ما تزوج خط أنا هذا شكرا له ناس ما قا بزغنا خندرة داينا شكرا له بملك ولا خندرة داي اوكي زي جنة داقم أنا كاتشي شكرا له أنا ناتشنكي ناتكاتشنكي يردنا فاميلا أنا وني قل ده هون كن له زحوي كم زي عقد إماتنا قلدت مثل لامبر مرد رأي أو إني بصروف حجر بمن ما خزي تردد كحزت شان يانس حنطالوني فلتن حزس بمتى يتردد بمتى يترددهم كم ذات نسكا شجر يقولن بعد فقريت دقاق مالله حسبتش حزت ولا تايم مو كاسة يدلن زبها نفسلا كله كوينو مش إني ردي تاني ساس تايم بمتى يردي خاد أنا بدكم سلازم موتي داقم كم زموت كاسة يخط أطار لها زرو زرو كم ديني أي قلت كوني تقلد زرو زرو داقم أنا مسلعين نرى أبين رخازي أفت ترقات سرحت لين عنين ألشا حزنا عن متسيدان ليلي بنا قراريكي استاتل هل تم توادي وطن حبا مو قال امسح قال لهم سرحت اجرنا تاك تسرح انت اخذ تسرح لنا انت كتزغج وي ايت اللي ندابسر ندرا قال دوم خلو قالت على مزبط واي يا ريت قلت ومنغر حو تدخل وايتي وليس هم تاتيتل ارى سؤالي زخا ولا سقاخ سقات اللي حز غزا يزين تشوا الدري اي نغر انا حو تاز قورن سم السم كومتاتي يقول ان هذا انا حز خميلي مزي احد يركو يقرا اي اذا قداش اللي السيدي حدا تخم تذبح لي كون تشاينا لو كومتاتي اللي ترديكي 7 مليون سقادت غزي موطن حلكاش خدو لك قلت قاريا غير خيتقاتل يا زغل كلو يدنا نبلع تسخل موتا دا مداحش ارى خلي قالي تداق قصا وانا سلازرا هو كو يامن قدنا بقى هو بس انا بوميت كده سؤال كيت حماس تنسيت نيتنا تنستي ما انه حرسيت نيتنا هزن خد داق معركي كيدنا او حزنا يعني مت هزي امسح سريح خلات تن خدوا لك إلسان عرفنا مصدقن زي أتاتش أو هذا حرم مساحتها إن هنقبر كويس شو أخا فيديو حزنا أنا قاعد كريم دخلنا نقبرنا مفتحين سأنا نحسكم أنا نعم كان مجدنا عقم لحر أنا كم زم تشايناوين منطر موقع على الجميرة يلا كلنا يلا كلنا كلنا أنا ودي حزين لهم إحنا ترى نسيكم لو من نتأرجع ليلا زمان ونتو طيب بكرات من نتأرجع ليلا أقدر فيلم ريم وهذا ما فيلم دا من فارس ندرنا قني لنا خلصت كاوزني نفت نكدم جزانا دوست دسبالت تطريق هذا وسنا سايح ذاتنا تلمعات مالتي هذه داقم نخيد كلمعات وقارتنا سما عندكم هذه نخازي نفت أنت تهالي
تسرح لنا وكيس أسبالتي خسالة دخل منه زي حمد الله زي ما يتعقر قال حمد تزجاج خطري نعنا لكن دول الكيك دول هاي تجنقوا لهم نعنا ما نفطرنا كده أسرهم زمدمو قال أسرهم أسر يملي نزينا